السلام عليكم، معكم أيمن الإسكافي، وفيديو اليوم مثل ما هو موضح بالعنوان راح يكون شرح لتقنية أودل تكستشر. قبل عدة أشهر وقبل إصدار بلاي ستيشن 5 انتشر خبر عن وجود تقنية اسمها أودل تكستشر لجهاز بلاي ستيشن 5، واللي كان المفروض أن هذا الخبر يساعد في الحملة الإعلانية لجهاز بلاي ستيشن 5، خصوصا أن أداء جهاز إكس بوكس سيريز إكس بالأرقام أفضل من أداء جهاز بلاي ستيشن 5، ما عدا في سرعة نقل البيانات لوحدة التخزين الجديدة كانت الأفضلية لجهاز بلاي ستيشن 5. كثير من اللاعبين على جميع منصات الألعاب ما عنده أدنى فكرة عن معنى هذه التقنية. فيديو اليوم راح يكون شرح مبسط جدا لهذه التقنية، بحيث ان اللي يخلص الفيديو يكون فاهم ليش هذه التقنية مهمة جدا للألعاب على كل منصات الألعاب الموجودة حاليا، وأن ممكن لجهاز بلاي ستيشن 5 تجاوز قدرة جهاز إكس بوكس سيريز إكس في الجرافيكس. في بداية الأمر لازم نعرف أن جميع الألعاب ثلاثية الأبعاد تحتاج للصور، والتي يتم استخدامها لإظهار الخامات والألوان في الشخصيات والبيئة في الألعاب، سواء كانت الألعاب الواقعية مثل God of War أو Assassin's Creed، أو الألعاب ذات الطابع الفني والمعروفة باسم ستايلايزد مثل فورتنايت أو Immortals Phoenix Rising. وللتوضيح نزلت بروجكت بسيط من النت عشان تكون الفكرة أوضح. مثل ما هو موضح بهذا البروجكت، الأشكال ال 3D داخل الألعاب راح تكون بهذه الصورة إذا ما استخدمنا الصور للخامات. ممكن نقدر نلونها، لكن استخدام الصور للخامات أفضل، وراح يكون شكلها بهذه الطريقة لما نستخدم الصور للخامات. بما أن الحين فهمنا أن كل الألعاب ثلاثية الأبعاد تحتاج للصور، ننتقل للنقطة الثانية وهي جودة الصورة ودقتها. الصور المستخدمة كخامات للأجسام والشخصيات والبيئة، كل ما كان جودتها ودقتها أكبر، كل ما كان النتيجة تظهر بصورة جميلة في اللعبة. لكن المشكلة اللي تواجه المطورين هي الحجم. الصور المستخدمة في خامات الألعاب قد تصل من 70 إلى 80% من حجم اللعبة. يعني تخيل عندك لعبة حجمها 100 جيجا، قد يصل حجم الصور فيها المستخدم للخامات 70 جيجا. طبعا الحين البعض راح يقول ما عندي مشكلة في الحجم، خصوصا إذا كانت النتيجة خرافية، خصوصا أن الحين مساحات التخزين صارت رخيصة. لا طبعا، صحيح أن وحدات التخزين الآن سعرها رخيص وفي متناول الأيدي، لكن هذا الكلام راح يكون فقط في حال استخدام وحدات التخزين القديمة والمعروفة باسم HDD، اللي تتوفر بمساحات عالية وبسعر رخيص، لكن اللي يعيبها سرعة أدائها مقارنة بوحدات التخزين الجديدة وهي SSD ذات السرعات العالية. كما أن في الأجيال السابقة من الألعاب كان المطورين ملتزمين بحجم معين للعبة عشان تكون اللعبة بحجم DVD أو البلوراي. أيضا أن بعض شركات التطوير تأخذ بعين الاعتبار حجم اللعبة حاليا عشان ما تزعج اللاعبين بشكل عام لأسباب مثل تنزيل اللعبة أو تحديث اللعبة عن طريق الإنترنت، كذلك للسرعة في اللودينج سكرين أو شاشات التحميل. الآن نجي للنقطة الثالثة، وهي ابتكار طريقة لتصغير الصور المرفقة مع الألعاب،
بحيث تكون صغيرة في مساحة التخزين لمنصة الألعاب وتكبيرها واسترجاع دقتها وجودتها فقط وقت اللعب. وطبعا هذا الشيء كان صعب جدا، لأن الصورة معروف أن لما تصغر حجمها راح تتلف جودتها، وصعب استرجاع دقتها وجودتها بعد التصغير. وهذا شرح فيديو بسيط للفكرة. لاحظوا هذه الصورة على سبيل المثال، لو صغرنا حجمها ورجعنا كبرنا حجمها راح تقل جودتها، ومع تكرار العملية راح تقل جودتها أكثر. بينما لو رجعنا لشكلها الأصلي راح يكون كذي. لذلك تم ابتكار فكرة محرك لضغط وتصغير الصور المرفقة لخامات الألعاب، وفك ضغط الصور واسترجاعها بحجمها الطبيعي دون فقدان الجودة والدقة. لاحظوا فرق الحجم، راح يكون حجم الصورة بالمساحة المخصصة للتخزين بمنصة الألعاب 37 أو 36، والمساحة الفعلية بعد فك الضغط واللي راح تستخدم وترسل إلى الرام وتشوفها بمحرك الألعاب 102. يعني لو استغنينا عن هذه حاليا وجربنا تجربة أن هذه اللعبة أو هذه الصورة داخل اللعبة، والمحرك سوف يقوم بفك ضغط هذه الصورة على أساس يرسلها للرام ونشوفها بالشاشة عندنا، راح نسوي extract here. هذه بشكل عام الصورة ونفك ضغطها وراح توصل للرام ونشوفها بالشاشة عندنا. طبعا هذه التقنية موجودة على جميع منصات الألعاب بلا استثناء في الوقت الحالي، وهذه بشكل مبسط فكرة محرك الضغط. الحين البعض راح يسأل، إذا كانت الصورة ذات الدقة والجودة العالية تأخذ كمية كبيرة من مساحة التخزين، أكيد راح تشكل عبء وضغط على وحدة المعالجة في منصات الألعاب. الجواب طبعا لا. أكيد وحدة معالجة الصور في منصات الألعاب راح تشغل الصور بجودتها الكاملة ودقتها العالية، لكن هذا فقط للعبة اللي تشتغل حاليا والمكان اللي أنت فيه باللعبة حاليا. يعني مثلا إذا كان عندك بيت في اللعبة وأنت في البيت، المعالج راح يشغل الصور الخاصة بخامات البيت فقط. ولو أنك انتقلت من البيت ورحت مكان ثاني، السوق أو الغابة مثلا، المعالج راح يشغل صور خامات الغابة فقط. الآن بعد شرح كل هذا نرجع للنقطة الرئيسية للموضوع. شركة اسمها راد صغيرة تأسست سنة 88، متخصصة في برمجة الأدوات المساعدة لتطوير الألعاب. تمتلك هذه الشركة العديد من الأدوات المساعدة في تطوير الألعاب، ولكن ما يهم موضوعنا اليوم هو هذا. طورت هذه الشركة 4 محركات لضغط وفك ضغط الصور المستعملة كخامات في الألعاب، وما يميزهم عن غيرهم من الشركات أن تقدر تستخدم برامجهم على جميع المنصات. يعني مثلا شركات مثل الألعاب المستقلة اللي تسوي ألعاب حق كل المنصات تقدر تستفيد بشكل كبير من هذه النوعية من الأدوات، لأن راح تبذل جهد أقل وتوفر وقت بسبب توافق محرك الضغط على جميع المنصات. طبعا محركات الضغط عندهم تضغط وتفك ضغط الصور الاعتيادية مثل JPG و PNG وغيرهم من الصور ذات الصيغ المعروفة، لكن هذه الصور ذات صيغ قديمة لم يتم ابتكارها وتطويرها للألعاب أو محركات تشغيل الألعاب.
لذلك طورت شركة راد نوع جديد من الصور المستخدمة كخامات في الألعاب، واسمها أودل تكستشر أو خامات أودل، واللي تعمل خصيصا مع محركات الضغط الخاصة في شركة راد، كما أنها تضغط من 20 ل 50% من الصور المعروفة بالصيغ المعتادة. بعد الشرح السابق المفروض يكون عندنا فكرة عن معنى أودل تكستشر. فتخيل أن جهاز بلاي ستيشن 5 أصلا فيه SSD سريع جدا، ومع وجود أحد محركات راد للضغط وفك الضغط بالإضافة إلى تقنية أودل تكستشر، يعني بلاي ستيشن وبشكل مختصر تقدر تخلي خامات حجمها كبير جدا وبجودة عالية وتتفوق على إكس بوكس سيريز إكس، حتى ولو كان معالج جرافيكس في إكس بوكس أقوى من معالج بلاي ستيشن. ومعلومة أخيرة أصابتني بالدهشة من تحركات شركة سوني. سوني استثمرت في شهر 7 الماضي من 2020 في شركة إيبكس ب$250 مليون، وبعد هذا الاستثمار شفنا الفيديو الشهير والجرافيك الخرافي في هذا المقطع. وبعدها بكم شهر وفي شهر يناير 2021 شركة إيبكس استحوذت على شركة راد خلاصة الموضوع، تخيل إصدار لعبة حصرية من أحد استوديوهات سوني الحصرية. طبعا ما أقصد الألعاب اللي تم تطويرها مسبقا للجيل السابق والجيل الحالي والمنتظر إصدارها حاليا، مثل God of War أو Horizon Zero Dawn، لكن الحصريات التي سيتم تطويرها من الآن مع وجود كل هذه التقنيات، والتي ستكون موجهة بالكامل لجهاز بلاي ستيشن 5.